الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه تردى في هوة الهوى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يبقى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصالحين. أيها المسلمون، ومن ارتفع قدره وعظم شأنه فلا يخاطب إلا بما يليق بمقامه واحترامه، ومن جليل الأدب معرفة الرجال ومعاشرتهم ومخاطبتهم على حسب ما يستحقونه ويستأهلونه. ومن فحش لفظه وساء أدبه وكان بذيا مولعا بالهجو والحط من ذوي الأقدار كرهه الناس ولفظه الجلاس. قال أبو عثمان: من جل مقداره في نفسه جلت أقدار الناس عنده، ومن صغر قدره في نفسه صغرت أقدار الناس عنده. وقال سفيان بن عيينة: إنه من جهل أقدار الرجال فهو بقدر نفسه أجهل. أيها المسلمون، وينبغي للنظير أن يخاطب نظيره في المهنة، وقرينه في الوظيفة، وصاحبه في الخلطة والشركة بخطاب الأوداء لا بخطاب الأعداء، ويتحدث معه بلسان المقاربة لا بلسان المغالبة. ومن الناس من يتعمد إساءة مخاطبة قرينه أو نظيره، ويروم مشاغبة زميله بحضرة الناس بقصد الغض منه والحط من مقداره، ويجادله في وجهه بما يرتفع عنه أرباب المروءات، ويواجهه بخطاب الإغضاب والإضجار، ويلصق به التهم، ويصغره بالإفك، ويحاربه بالكذب. وذلك فعل المغرور المستبد المستأثر الطامع الذي يروم الصعود على حقوق نظرائه والاستحواذ على استحقاق شركائه، ويطمح لإقصاء الآخرين بالمكائد والخديعة والدناءة، ويشتري النصر بالغدر والعناء بالافتراء، ويرجو التوفيق بالتلفيق. وذلك ديدن من كان مذهبه النفاق وليس مذهبه حسن الأخلاق. وقال الله وإياكم سبل السفهاء والجاهلين، وسلك بنا سبيل أهل الدين واليقين. وصلوا وسلموا على